تحية خالصة لكم. لقاءنا متواصل ومستمر وغنمشيو مباشرة غادي نرحبوا بالأستاذ محمد أحليمي أخصائي في التغذية. صباح الصحة والسلامة أستاذ ومرحبا بك. شكرا لك اختي سكينه، تحيه ليك وتحيه لفريق العمل وتحيه للمستمعين الكرام، وصباح الصحه والسلامه للجميع ان شاء الله. أحوال طيبة على خير؟ بارك الله فيك، شكرا. الله يطول لي عمرك. إذا أستاذي غادي نتكلموا اليوم على الخبيزة أو البقولة. نعم. بطبيعة الحال اللي كتكون حنا كنعرفوا الشتا فيها الخبيزة والصيف فيه ترجلة. نعم. ولكن هي مهمة جدا، يمكن حنا كنستعملوها كسلطة، غير انا كنقول بانها مهمه جدا تكون كسلطه. ولكن السؤال دائما اللي كنت كنطرح، علاش كنضيفوا عليها الزيتون وخاص يكون الزيتون نعم. ديال الدار وكتجي يعني من قبل كانوا كيديروها بالمسلاله وضروري ما خاص يكون فيها الليم مصير او لا الحامض بطبيعه الحال. حامض. ما كتكونش فيها نعم. العطريه كثيره، ما قل ودل، ولكن هذه المكونات اساسيه وضروريه مع الخبيزه. انا اتوقع كتعجبك اختي سكينه. لا هي كتعجبني. نعم. انا فريمون الطريقه باش هضرتي عليها كتصاوب بها. ان وي لا شوف، هو سبحان الله العظيم احنا عندنا واحد الغرام وواحد العشق لهذا التحف الغذائيه المغربيه عجيب جدا. انا ما استغرب ليها استاذي الا سمحتي لي، هو انه سبحان الله هذه الوجبات. نعم. الا خدينا نعم. الخبيزه مثلا ملي كديرها مع الطاجين كشلاضه كتدفي، ولا ملي كتاكلها غير بوحدها كتدفي، والترجله في الصيف كتبرد. وي. بالضبط. يعني سبحان الله ما كايناش شي حاجه جايه غير هكاك. الخضر الموسميه عندها تفسير. شوف اختي سكينه، دابا انت بهذا التحليل هذا فهمتي العمق ديال الموسميه الحقيقيه بجسمك. لان الجواب هو ان الرجله كتجي في الصيف، سميتها الرجله لان كتنوض في، كنقولوا حنا في الرجلين ديال الخضر، والبقوله كاينه دابا. وشرتي لواحد المساله مهمه، وهذه هي كل نقطه غنعطيوها التفسير العلمي باش تعرفوا باللي كل السكنات وكل الحركات ديال المرأة المغربية إلا وعندها واحد المغزى علمي. عجيب كيفاش هاد الناس كانوا مؤطرين غذائيا. فالاختصاص ديال التغذية اليوم اللي غنقدروا نديروا حنا أقصى ما ممكن نديروه هو نهضروا على هاد الشيء ونعطيوه قيمته. علاش؟ لأن جا واجد. ملي كتشوف المنظور العلمي قبل المنظور العملي تلقى عجيب كيفاش هاد الناس كانوا انا غادي نهضر على بعض الامور لان سبق وهضرت على البقوله، لكن انا مغرم بهاد الثقافه المغربيه وبهاد البقوله لدرجه اننا كلما جاء الموسم ما يمكنش نعديو الموسم وندوزوه دون اننا نهضروا على هاد البقوله هذه. فسبق وشرتي اختي سكينه ما كانوش كيديروا فيها التوابل بزاف. علاش؟ باش بوغ غاردي هذيك لا كاليتي اورغانوليبتيك ديال البقوله، باش تذوق البقوله الحقيقيه. البقوله الا كثرتي لا سكينجبير ولا درتي لا سكينجبير، اش كانوا كيديروا الكمون والتحميره غالبا. علاش؟ باش يذوقوا المذاق الحقيقي ديال البقوله. فهذا كان بين قوسين. قبل منها المصطلح كاين اللي كيقولوا البقوله، الشمال كيقولوا له البقول. الخبيزه مصطلح دقيق. علاش؟ لان الشكل ديال الورقه ديالها داير بحال الخبزه. فهاد البقوله ولا البقول ولا الخبيزه عشق لا ينتهي، فخر الاطباق المغربيه. فانا غنعطي واحد لوحه لتعودوا الناس يشوفوا لوحه في المسرح، يشوفوا لوحه مرسومه. انا غنعطي لوحه غذائيه ولكم التعليق. فعلى الشعراء ان يعني يوصفوا لنا هذا المشهد هذايا. اللوحه شنو هي؟ تبصيل، ما نقولش صح باللغه العربيه، عندنا الدارجه ديالنا معبره ما فيها باس نهضروا حتى بالدارجه. تبصيل ديال الطين فيه هاد البقوله مزينه بالحار، مزينه بالحامض مصير، وانا غنقول كل حاجه لا زادوها. مزينه بالزيتون الحامض، كاين اللي كيعصر الحامض خضر، يعني عصير الحامض الزيتون خضر، كاين اللي كيضيف حتى الزيتون كحل، وحداه خبيزه سخونه محطوطه في الطبق ديال الدوم بالخميره البلديه والزرارع،
وكيجلس وسط منهم براد ديالاتي، خبز بالزرارع وبالخميره البلديه في الطبق ديال الدوم، او الطبق ديال الانواع ديال الدوم اللي كانوا كيصاوبوا بها. يعني هذه شحال واخا براد ديال اتاي وطبسيل ديال البقوله، طبسيل ديال الطين. شتو المغرب فين كاين؟ ها فين كاين الطين، طبسيل ديال. انا شوف الاكل ماشي كنقول لك انا بدل الاواني، ولكن كنقول لك غير جرب واحد النهار تاكل في الطين، لان هذيك الماده اللي مصاوب بها الطين هي اللي مصاوب، هي الجسم ديالك مصاوب بها. فهاد الشيء عنده وقع، عنده وقع كبير بزاف. شوف غير شي حاجه ديال الطين كتكون كطيب فيها بزاف، التاكره، بس كيعرفوا التاكره، اي حاجه طيبتيها في التاكره كتجي بنينه. المستمعين راه كيعرفوا هاد المساله. فطبسيل ديال الطين فيه هاد البقوله، تفصيل كبير فيه هاد البقوله، محطوط الحار، محطوط زيت الزيتون في شويه، الزيتون محمض او الزيتون كحل، مع في انيه ديال الدوم ولا ديال السمر. الناس نساو السمر، السمر هما اللي كانوا كيصاوبوا به الحصاير قدامين، الحمد لله مازالين. يعني كنت انا في مدينه مكناس لقيت باقي الصناعه. والله اختي سكينه مشيت لمدينه مكناس ومشيت للمدينه القديمه وكانت ساره، كنشوف هذوك اللي كيصاوبوا المعالق ديال الخشب. اتوق كان معايا واحد صاحبي، قلت له عافاك خليني نشوف غير هذا واش ان جون ولا راجل كبير. مي شفنا لقينا ان جون. صاحبي استغرب، قلت له فرحت، الحمد لله كاينين دي جون، كاين لا غولاف. لان ملي كنشوفوا محل يعني صناعه تقليديه ديال السمر، باقيين كيصاوبوا داك الحصيرات ديال الصلا صغيورين بالسمر، باقيين كيصاوبوا داك الحصيرات اللي كانوا كيداروا في الجوامع، هادي شحال اللي كانوا كيداروا في الدار، باقيين كيحفروا الخشب، كيصاوبوا معلقات، يصاوبوا معلقات صغار معلقات كبار. وكنشوف انا بغيت نشوفوا بيان سور الناس الكبارين بالثقافه ديالهم بداك لو سافوار، مي بغيت نشوف دي جون. ومي شفت هذاك لو جون صاحبي قلت له هذا باقي صغير، باقي صغير. معناتها تفرحت لهذاك. علاش؟ لان هذا الشيء خاصنا، وهذا الشيء هذا راه ما يمكن يمشيو له لي جون الا هذا الشيء مطلوب. عافاكم هذا الشيء هذايا مطلوب. فالشبيكات ديال السمار، الشبيكات ديال الدوم، المعالق ديال الخشب، الناس غيقولوا هذا فيه غير دناوي، غنرجعوا لهذا الشيء هذا، وسنعود الى هذا الشيء هذا. ولا كنا غننظموا كاس العالم، ان العالم اللي غيجي عندنا خصنا نوريوه هذا الشيء هذا. هاد لا غاسترونومي توريستيك او لو توريزم غاسترونوميك. انا بالنسبه لي العالم الا غيجي عندنا نعطيوه الوجبات ديالنا حنايا، الحق نحطوها حنا فوق السفره ديالنا والمائده ديالنا. فقلت انا هذا المنظر الجميل، هذا اللوحه الغذائيه الرائعه، نعم هي يعني مستفزه يعني ايجابيا. انا بغيت نستفز المستمعين ايجابيا بهذه الوجبه هذه، يعني بهذا المنظر هذا. فهي عندها معاني الروعه الحقيقيه، والروعه كتجلى في ابهى حله فيها. وسبحان الله العظيم من ميزه البقوله قلما تلقاها هذه الميزه هذه. تقدر تاكلها في الفطور، تقدر تاكلها بين الفطور والغداء، تقدر تاكلها في الغداء، تقدر تاكلها في العشيه، تقدر تاكلها في الليل. فيجب ان تكون عندنا واحد المصالحه مع هذه البقوله. هذا طبق نجم. الا كنا النجوم، هذا النجوم الحقيقيين، ماشي غير 5 ايطوال، شي حاجه اكثر من 5 ايطوال. دايوغ البقوله نايضه كتكون يعني فوق الارض ديال سيدي ربي وتحت السماء ديال سيدي ربي، والسماء راه فيها ملايين ديال لازيطوال. من اصعب الامور اليوم هي تلقى طبق يحترم الجانب الصحي والجانب الاقتصادي. حنا هادشي مطالبين اننا نهضروا عليه. علاش؟ لان ظروف صعيبه، كاين ناس عندهم ظروف صعيبه، ظروف عائليه واقتصاديه، الله يحسن العوان. البقوله ملي كتاخذ البقوله عرف راسك باللي خديتي اروع ما هو اروع. جمع داك الشيء اللي هو اروع روعه، وغتلقى خديتي راسك الاروع. علاش؟ لان البقوله كاين دابا الناس الا شديتي وخرجتي ومشيتي للحقول راه تجمعها لراسك ما تشريهاش كاع، شحال تقام عليك؟ 0 درهم. بالعكس خرجتي وتمشيتي وتحركتي ولادي. نعم هذه البقوله قد ندوس عليها بالاقدام ديالنا، وكنتنسى ولا ننسى ولا ما نعرفوش اننا دوسنا على كنز من الكنوز. وبالتالي يجب المصالحه مع هذه البقوله. اسمحوا لي انا اتكلم بعشق، لانني فريمون كنعرف علاش كنتكلم. اهل مكه ادرى بشعابها، ولا كنز. وغادي نجي وغنهضر على واحد المساله للناس اللي ما كيهضروا على الصبانخ
ونسينا البقوله واخا. فقلت انا الطبق اللي فيه الصحه، جانب اقتصادي يعني غير مكلف. ف يعني والمغاربه سبحان الله العظيم منذ قديم الزمان كانوا كيعيشوا ظروف صعيبه، ظروف ماديه اللي حنا رجعنا لها دابا. فبالدماغ ديالهم اللي هو كبر في التضاريس المغربيه اللي هي تضاريس صناعه مراه مغربيه قويه ورجل قوي، وجدوا الحل. واخا. فالجانب الفلاحي البقوله كتنوض راسها سوفاج، تنوض راسها. بغيتي تاخذ الزريعه وترميها مثلا في الايام ديال شهر 5 شهر 6 في شي بلاصه وتعاود تنوض لك، ما هي كتنوض راسها. واخا. فحتى ان بعض الشخصيات في العالم وعبر التاريخ في العلم وفي الطب كان دائما عندهم في الحدائق ديالهم يحافظون على هذا البقوله. لا علاقه لها بالمستوى الاجتماعي باش نكونوا متفقين. يعني كناكل البقوله هذا ما كيعنيش انني ما كناكلش البقوله، ما كيعنيش انني راني في البريستيج. البريستيج الحقيقي هو تكون صحتك مزيانه، هو حتى الا لبستي شي حاجه تلبسها على جسم مزيان، دير واحد الساعه زوينه، واحد براسلي ديال الذهب زوين. ولكن ما قيمه هذا الشيء الا كان الجسم مريض؟ هادشي اللي كنقول انا. جميل الانسان يتزين والجمال ديالو والجسد ديالو يهتم به، هذه فطره فينا. لكن شنو قيمه الماديات؟ شنو قيمه الانسان يركب على نعم من حقك وبالحلال تركب على احسن سياره وندير انا احسن ولكن جسم يكون صحي، جسم يكون جيد باش يكتمل هذا الشيء هدايا. فالانسان اللي كيجري على رزقه جيد جدا، لكن ما تنساوش الصحه. والصحه فين كاينه في ابسط الامور. ف الا لقيتي البقوله في شي بلاصه، عرف هذيك التربه خصبه. لقيتي البقوله في شي بلاصه، عرف هذيك البلاصه ما مداوياش. هي رمز. حنا عندنا في الفلاحه عندنا رمز الخصوبه. كاينه في حوض البحر الابيض المتوسط. كاين بعض المناطق في العالم اللي كيستعملوا الاوراق والحبوب حتى الجذور ديال البقوله، لان فيهم النشا، فيهم لاميدون. حنا كنستعملوا الاوراق. فهي وجبه انا كنعتبرها ليست من المقبلات. هذه ردوا لها البال. ولا العدس ولا اللوبيا ولا لا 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 لا، يعني هذه القطاني ليست من المقبلات. الا درناها شي نهار مقبلات ماشي مشكل. انا كنعقل باقي صغير، كنمشي للمدرسه، كنرجع كنلقى الوالده دايره لنا طبق ديال البقوله وجبه رئيسيه. هذا المنظر اللي هضرت لكم عليه، بالحار، بالحامض، زيت الزيتون، خبز خميره بلديه، بالزرارع، بالراد ديالها تاعي. وذاك المذاق. كاين اللي كيبغي يشرب، ملي كنقول الشاي انا الشاي بدون محلي بيان سور، كاين اللي كيبغي يشرب الشاي مع البقوله جيد، فيها واحد المذاق عجيب. انا جو سوي سير انا كنهضر دابا والمستمعين بزاف ديال المستمعين غادي يرجعوا النوستالجيا. لا شنو تبدل في هادشي؟ علاش هاد النوستالجيا ماشي غنستانسوا بها نعيشوها؟ شنو البقوله تخرج دابا عندك تقريبا 4 ساعات تلقى البقوله كتباع. شنو المشكل؟ واخا. فقلت انا رخيصه في الثمن، لا اقتصاديا، المذاق اللي هو مذاق عظيم وعظيم جدا. فجدودنا زادوا بعض الامور هاد البقوله. انا غنعطي التفسير العلمي البسيط علاش هاد الحركات اللي داروهم الاجداد ديالنا. اضافه الحامض. علاش اختي سكينه سبق وشرتي في الاول ديال الحلقه انهم ضروري البقوله تلقى فيها الحامض مصير، ضروري. وفي الاخر انا شخصيا من الناس اللي كيعجبني الحامض نعصرو فوق البقوله، داك المذاق زوين. علاش الحامض؟ سبحان الله العظيم. البقوله فيها نوع من انواع الحديد كيتسمى الحديد الغير الهيمي، لان الحديد في الغذاء كاين الحديد اللي جاي من المصدر الحيواني سميتو الحديد الهيمي لو فير امينيك، وكاين الحديد اللي جاي من النبات سميتو لو فير نون امينيك. الحديد اللي كاين في النبات خاصو واحد الماده باش كيتم امتصاصه بشكل جيد. هاد الماده هذه هي الفيتامين سي. والفيتامين سي كاين في البقوله، مع انها كطيب حيت كيحطوها في الكسكاس وكتاخذ مده طويله، هذاك الفيتامين سي كينقص ديال البقوله حد ذاتها. فشنو كيديروا؟ لاحظوا واحد الحاجه وشوفوا هاد الحركه هاديه باش تعرفوا. بعض الناس اللي كيعطيو شي البقوله غير لو فات انك تهضر عليها كيف ما دارت
راه في حد ذاتها محتوى جيد. انا ملي كنهضر على الكسكس ولا كنهضر على البقوله، انا اللي كناخذ قيمه من هذا الغذاء، ماشي انا اللي كنعطيه قيمه. ما محتاجيش نعطيو قيمه لثقافتنا، بالعكس ملي كتحط راسك انت وسط الثقافه الغذائيه فانت القيمه ديالك كتزاد بهذه الوجبات العتيقه. واخا فسبحان الله العظيم لاحظوا الحامض سي فغي كانوا كيقطعوا شويه ممكن، لكن كانوا كيزيدوه مصير لا يتعرض لدرجه الحراره، والحامض مصير. علاش الحامض حتى الاخر عاد كيزينوا به سوا الزليفه سوا التبصير. لا كنعقل على الغداء اختي سكينه الصنيعيه، الزوجه ديالو كتصاوب له البقوله، كديرها له في زلافه ودير الزيتون ودير الحامض مصير وتغطي داك الزلافه بالثوب ديال حياته ويديها له ولده للحانوت ولا يديها له في المدينه القديمه وياخذها كوجبه. هذاك الحامض مصير ما كانوش كيطيبوه معاها. وهذا علاش قلت لكم هذه مساله فيها حكمه. علاش؟ لان الفيتامين سي الي تيرموسونسيبل. شوف شحال من جانب الامور العلميه هضرنا عليها، جدودنا ما عارفينش هادشي هدايا، بالحق كان عندهم الفطره وكان عندهم تاطير. فالحامض مصير فيه الفيتامين سي. فيتامين سي مع البقوله كيخلي الحديد الغير الهيمي اللي كاين في البقوله لو فير نون ايمينيك يتم امتصاصه. وملي كيتمتص الحديد عرف باللي باقي العناصر كلها غتمتص. شفتوا؟ كذلك كانوا كيضيفوا الثومه البقوله، الشرموله. كاينه واحد الشرموله خاصه ديال البقوله، كانوا كيشدوا البقوله كيديروها في الكسكاس وكيوجدوا لها واحد الشرموله خاصه بها. واخا علاش؟ الثومه فيها مواد الاليين الاليسين، مواد الكبريتيه، وفيها الكيرسيتين. هادوما مع الفيتامين سي اللي كاين في الحامض يمنع تكون اوكزالات الكالسيوم. واوكزالات الكالسيوم هي اللي كتعطينا الحجر في الكلاوي. اوكزالات كاين في النبات، دي زونتي نوتريمون هضرنا عليهم البارح. فمي كيديروا معها الحامض يمنع هاد اوكزالات الكالسيوم انها تكون. شوفوا الحكمه، ويعني شي حاجه ضروره. الحامض ضروره في البقوله، وهذه وخذ شحال ما بغيتي ما كاينش مشكل. غير نبغي نحل واحد القوس. سمحنا في البقوله سمحنا ومشينا كناخذوا الصبانخ على حساب البقوله. للامانه العلميه وانا قلت لكم مختص في التغذيه خاص تكون ضليع في الفلاحه. 90% ديال لي زيبيناغ اللي كيتباعوا دابا، الصبانخ اللي كيتباعوا دابا كنسميو حنا لي فوزيبيناغ تيتراغونيا. اما الصبانخ الحقيقيه سميتها سبيناسيا اوليغاسيا، هذا هو الاسم الحقيقي. اما الصبانخ اللي كيبيعوها الان بزاف الناس باسم الصبانخ سون دي فوزيبيناغ اللي كتسمى تيتراغونيا من لي تيتراغونويد. وهذه المساله هذه للامانه العلميه. باش بعض الناس كيمشي يقول لك انا شريت الصبانخ، نعم، ولكن واش الصبانخ؟ لا، 90% هذيك تيتراغونيا. فرجعوا للبقوله، تم استعمالها منذ قدم الزمن. الفوائد، انا يقشعر بدني واسمح لي هذه البقوله لان ساكون مقصر في حق الفوائد ديالها لان صعيب نحصروا جميع الفوائد. انا نعطيها بعض الفوائد اللي كيحس بها الانسان ملي كياخذها. شنو هي؟ اولا مشعر الشبع. ملي كنقول مشعر الشبع شنو معناته؟ كتاكلها كتنسى شي حاجه سميتها الماكله بحال البصاره، سيرتو الا كانت بهذه الطرق اللي هضرنا عليها وبهذه المساله اللي هضرنا عليها. الا فطرتي بها في الصباح صافي مشعر الشبع عالي جدا. هذه الاولى. ثانيا عارفين باللي البقوله ممكن تكون وقايه من القولون، ممكن ياخذوها الناس ديال القولون، ممكن تكون وقايه من الجرثومه الحلزونيه. علاش؟ لان فيها واحد المواد كيتسموا لي ميوسيلاج. لي ميوسيلاج او لا داك لي بروبريتي اللي كنسميوها ميوسيلاجينوز. شنو هي هذه؟ شنو هي هاد لي ميوسيلاج؟ هي داك الرطوبه اللي كاينه في البقوله. ملي كتاخذ انت البقوله وتلقى فيها واحد الرطوبه عجيبه جدا، حطها غير فوق لسانك، خذها بالمعلقه بلا خبز بلا والو غتلقى واحد الرطوبه، واحد سبحان الله واحد لا تيكستور عطاها سيدي ربي عجيبه جدا. هادو ما كيتسموا دي ميوسيلاج.
هاد الرطوبه اللي كاينه وهاد لا تكستور اللي عند البنيه اللي عند البقوله مستحيل يكون عندك قبض. شوف سبحان الله العظيم، في الصيف خذوا الرجله، دابا خذوا البقوله، ما عمر القبط يقول لك السلام عليكم. علاش؟ لان كنسميو حنايا ستان لاكساتيف. ان لاكساتيف علاش؟ لان جاي لهاد الخصائص اللي فيهم لي ميوسيلاج. زائد هاد البقوله تنشط ارقى ما يمكن بالنسبه لك انت الانسان، لان خصكم تعرفوا بلي لا كونستيباسيون هي كل الامراض. عقلوا عليه، القبض هو بالعربيه القبض هو ابو كل الامراض، وبالفرنسيه لا كونستيباسيون هي كل الامراض. هي القبض، الا عندك قبض عندك كل الامراض، جرثومه حلزونيه، مشاكل غده درقيه، هذه الامور كلها. اكثر من هكا، لان البقوله كتنشط الكومبلكس موتور ميغران وكتنشط الترانزيت انتستينال او لا الحركه الدوديه اللي كاينه في الامعاء. اكثر من هكا، الخضوره ديال البقوله، بقوله خضراء، انا نقول شنو الناس كانوا كيزيدوا معاها. البقوله خضراء، الخضوره ديالها فيها الكلوروفيل، ماده اليخضور، وبويسكو مي كياخذ الانسان البقوله كياخذ يعني اليخضور بزاف. اليخضور يمنع تكون، شرف الله قدركم، روائح الجسم. اليخضور، ماده اليخضور تنظف الجسم من الروائح. علاش؟ لان جسم الانسان هو جسم جميل، العرق ملي كيخرج من جسم الانسان كيخرج صافي، لكن ما يحول هذا العرق الى روائح، شرف الله قدر الجميع، هي البكتيريات. وبالتالي البقوله مضاده للبكتيريات، البقوله مضاده للفيروسات، اونتي ميكروبيان. علاش؟ لان فيها لي تيربين. البقوله فيها لي تيربين وفيها لي بوليفينول وفيها لي ميوسيلاج، هادوما كاملين كيعطيوها خصائص عجيبه وغريبه، وسبحان الله العظيم كيولي درع لمواجهه هذا البرد وفصل الشتاء. هذاك الشيء اللي جات دابا هي فصل الشتاء، كتلقاو البقوله نايضه سبحان الله العظيم، دوز عليها السمره د الليل 3 ديال درجه الحراره، كاين الناس اللي عندهم ناقص 2 ناقص 3 والبقوله نايضه. هذا ماذا يوحي؟ يوحي ان ذاك البقوله فيها شي حاجه كتواجه بها البرد. ماشي ضروري تعرف شنو هي هذه الحاجه، مي غيكولها. شفتوا؟ لا هي لا فليو ولا لا النعناع الصوفي. كاين النعناع العادي وكاين النعناع الصوفي. النعناع الصوفي صوفي. شوف الناس كيفاش ميزوا على النعناع الاخر. الصوف فوقاش كنلبس في الصيف؟ لا ماشي في الصيف، دابا في الشتاء. وبالتالي النعناع الصوفي كيسخن الجسم. علاش؟ لانه كيرفع لا تيرموجينين. شوف الناس كيفاش سبحان الله العظيم. البقوله من اروع الامور اللي كتشدنا من التربه كتاخذ اليود، وبالتالي ماشي غير اليود، النحاس، الزنك، السيلينيوم. البقوله فيها كل فريق عمل الغده الدرقيه. نعم. كذلك البقوله فيها الالياف، مغذي للبكتيريات النافعه. هضرنا على الكلوروفيل. البوتاسيوم، البقوله فيها البوتاسيوم، داكشي علاش الناس اللي عندهم قصور الكلوي ما فيها بس استشار مع المختص ديال التغذيه ديالك. فالبوتاسيوم اللي كاين في البقوله وقايه من ارتفاع الضغط الدموي، واحد الشكل عجيب جدا. فهي ترفع، علاش جات في هذا الوقت هذا؟ ترفع جهاز المناعه، مضاده للفيروسات، للبكتيريات، مضاده للاكتئاب. كدير واحد الكاتابلازم، كدير واحد البونسمون، واحد التضميد للجروح اللي كاينه في الامعاء، سيرتو الانسان الا خداها رائعه جدا بهاد لي تيربين اللي فيها وهاد لي ميشيلاج وهاد لي بوليفينول. الامراض التنفسيه مهمه جدا، المشاكل ديال الهضم. ف سبحان الله العظيم تقنيا كيفاش الناس كانوا كيصوبوها. الفوائد ما غنقولش اكثر من هكا، لان وان تعدوا نعمه الله لا تحصوها. فكيفاش الناس كانوا كيصوبوها؟ الناس خصهم يعرفوا باللي كانوا كيزيدوا معاها من كاوراق كيزيدوا معاها القرنينه. بزاف الناس ما كيعرفوش شنو هي القرنينه ولا العشلوش. كانوا كيزيدوا معاها اوراق البهربه، كانوا كيزيدوا معاها اوراق اللفت، كانوا كيزيدوا معها اوراق الجزر. لكن زائد الحماض، واحد نبته الحماض هذه ضروري كانوا كيزيدوها مع البق. علاش؟ باش كتعطيها واحد الطابع سبحان الله حامضي. فالحماض، هاد القرنينه، هاد الاوراق هذه كانوا كيديروا معها الحامض مصير، كيزيدوا حتى الاخر شي شويه يقدروا يطيبوه معها. كانوا كيزيدوا معها الحامض طري، كيزيدوا معها الثومه
فيها الاليين والاليسين والكبريت والكرسيتين. كانوا يزيدوا معها الزيتون فيه الاولوغوبيين، كانوا يزيدوا معها زيت الزيتون فيه تيروزول، ليدروكسي تيروزول، لوليو كونتا، لي بوليفينول، لي فلافونويد. شوف شحال من ماده جبت. هذا طبق ديال البقوله عجيب جدا. كيفاش سمحنا في هذه الوجبه هذه؟ واخا ومشينا كناخذوا بعض الامور، واخا راه تجيب احسن طبق في العالم من حيث الدريساج، ما غاديش يوصل لهذا الطبق هذا. انت ملي كتشوف طبق صغيور باش يكونوا الناس عارفين فيه البقوله بالخصائص اللي هضرنا عليها، فيه الزيتون بالاولوغوبيين اللي فيه زيت الزيتون بالتيروزول، ليدروكسي تيروزول، لوليو كونتا، لي بوليفينول، اوميغا 9، الفيتامين ا، الفيتامين او، الفيتامين دي، الفيتامين ك. ها شنو خصنا دابا؟ وجبه قويه بثمن رخيص جدا. فيها التوابل، التحميره بالليكوبين اللي فيها، الكمون كذلك كانوا كيديروا الكمون، الحار. واش عرفتوا شنو هو الحار دابا؟ راه مجرد كتاكل الحار كتبدا تعرق. شنو معنات؟ عارفين باللي الحار من اروع ما تعشق الغده الدرقيه. علاش؟ لان الحار فيه البربرين، فيه الكابسيسين، وهذو مواد رائعه. تصوروا داك الزليفه ولا داك الطبيصل ديال البقوله فيه هذا العجب العجب. زائد ملي كنزيدوا معها الشاي فيه لي بيغالو كاتيشينغالات اللي كاينه في الشاي. انا صراحه والله لا استغرب كيفاش خلينا هذه الوجبه مقبله. ماشي كنقول تخلينا عليها هذا خطا فادح، ما كيفاش خليناها كتحط بيصل صغيور. عرفتوا ما هو رئيسي؟ علاش ما هو رئيسي؟ ربما يبدو انه تبصيل محطوط فيه الحامض، فيه الزيتون المصير، فيه زيت الزيتون، فيه الحار وخبيزه واتاي محط، لكن عملاق من حيث القيمه الغذائيه. وانا هضرت لكم على النوتريمون وهضرت لكم على هذه الامور. فعافاكم المصالحه مع البقوله، هذا عنوان الحلقه اليوم. نتصالحوا مع هذه الوجبه، نعطيوها لوليداتنا. الوليدات الصغار كيحماقوا عليها. ما تقول انا ولدي جربها، اجربها. كاين وليدات كياخذوها بالمعلقه بلا خبز، هي تعتبر من البقوليات، يعني تقدر تاخذها انت بلا خبز، ما كاينش مشكل تماما. مي صراحه نعطيوها المكانه ديالها. في العلم راه واخده المكانه ديالها. راه ممكن نديروا حلقه كامله على لي تيربين ولي بوليفينول ولي فلافونويد ولوليو كونتال اللي كاينه في هاد المكونات اللي كاينين مع البقوله. عجيب جدا كيفاش حيدناها من وجبه وكيفاش حيدناها من كوجبه رئيسيه الى مقبله. فالمصالحه ثم المصالحه مع هذه الوجبه البقوله، خاصه في ظل بحث العالم عن الصحه وبحث العالم عن الطبق الصحي. شوف خصكم تكونوا عارفين العالم اليوم كيبحث على الطبق الصحي، والجميل فين غيلقاه؟ يلقاه في المغرب. وحنا ماشي كنهضر على كل شيء بيان سور، هو عتاب صداقه وعتاب اخوه، ما احنا تخلينا على هذا الطبق الصحي. والجميل في هذا الطبق انه يجمع بين الصحه والجانب المادي، غير مكلف تماما. بالعكس البقوله الا درتي لها الزيت بزاف كتجي ما مزياناش، درتي لها الثومه بزاف كتجي ما مزياناش، درتي لها هذا الشرموله بزاف ما مزياناش. داك الشيء علاش لا دوز كدير لا ديفيرونس. الا بغيتي شفت الملحه تبنن كثرتي منها كيفسد لك الوجبه. هذا الشيء علاش ملي تبغي تاكل الكركاع كميه بسيطه، تبغي تاخذ التمر كميه بسيطه، تبغي تاخذ زيت الزيتون ماشي تشربو كميه بسيطه، فهذيك الكميه البسيطه توفي بالغرض. فهذا الشيء علاش راه بحال الملحه الا كثرتي بها ما تاكلهاش. هكا عاوتاني نبعدوا على الاسراف. نحن في زمن يجب ان نضع نقطه نهايه للاسراف ونقطه نهايه للتبذير، ونرجعوا للسطر ونبداو التدبير. التدبير هو هذا التدبير الاسري الحقيقي. ديري البقوله في دارك، ديري البقوله لوليداتك، جيبيها. تقدري تخرجي من تمشي تحيديها لراسك، سينو غتمشي تجيبيها بدرهم و50 فرانك ولا 2 دراهم الربطه، غتخرجي منها العجب العجاب وكيكونوا مخلطينها. وشوف هذيك المراه مسكينه اللي كل صباح كتمشي وليدها بارد وتجمعها وتقطع داك البقوله، ما فيها باس. هذيك 2 دراهم ولا 3 دراهم نساهموا مع هذا الاقتصاد. هذا في اقتصاد ديال الطين الا كليتها في الوجبه في التبصيل ديال الطين. شوف كل شيء مغربي، بقوله مغربيه، الطبخ عقل مغربي، توابل التحميره ديال ولاد علي، واخا لا زيت الزيتون مغربي، لا الحامض كذلك مغربي، الآنية اللي غنحطوا فيها الخبز السمر ولا الدوم مغربي، الطين كذلك. هادشي كامل هذا زائد البراد مغربي. هادشي كامل هذا
هو الثقافه الحقيقيه. فعفاكم، ما تحرموش راسكم من هذه الوجبه، وما تحرموش وليداتكم من هذه الوجبه. واذا خديتوا هذه الوجبه ما غنقول لكمش بون شونس، غنقول لكم بون ابيتي. وانا متاكد من هذا بصحتكم، لان بعض المرات اختي سكينه كتقول لشي واحد بالصحه ملي كتشوف داكشي اللي كياكل لا علاقه بالصحه. فقد يكون يقدر يكون عندك طبيله صغيره فيها هادشي اللي هدرت، يعادل واحد البيفي اللي هو غادي. فرجعوا للقوه. وما احوجنا الان في هذا الوقت هذايا للجانب الاقتصادي والجانب الصحي. وهذه المعادله قلت انا لا تتحقق الا في المغرب. ونعاود نذكر، العالم يبحث عن الطبق الصحي، والجواب هو يوجد في المغرب. احنا مغاربه خصنا نعرفوه. مرحبا. مرحبا استاذ، وحنا اكيد مازالين معك. لا سمحتي لي نتوقفوا مع فاصل ونرجعوا بطبيعه الحال نستقبلوا مكالمات المستمعين.